Chapter 16 is discussing a reading comprehension of non-ethical uses of science. Chapter 16 فيه reading comprehension أو الباسج عن الاستخدامات الغير أخلاقية للعلم. science معناها العلم، uses استخدامات non-ethical. كنا خدنا في chapter 15 إن كلمة ethical هي زي كلمة moral، الاثنين معناهم أخلاقي، ethical و moral أخلاقي. هنا non-ethical معناها غير أخلاقي. Science is not inherently good or evil. يعني العلم مش الأصل بتاعه أو الطبيعي بتاعه إنه حاجة good، حاجة حلوة، أو حاجة evil، حاجة وحشة، أو حاجة فيها شر. Rather, it reflects the intentions of those who use it. ولكن هو بيعكس intentions النوايا of those who use it، اللي نوايا الناس اللي بتستخدم الساينس. بمعنى ان ممكن حد يكون عنده good intention، نوايا كويسة، فيستخدم الساينس او العلم في حاجة كويسة يخترع بيها حاجة مفيدة. ولكن ممكن حد يكون عنده evil intentions، نوايا وحشة او نوايا فيها شر، فيستخدم العلم بطريقة خاطئة مقصودة ان هو يخترع حاجة او يعمل حاجة تكون مش حلوة. Modern science is subject to strict ethical codes. يعني العلم الحديث modern science اللي هو العلم الحديث is subject to معناها بيخضع ليه. Modern science is subject to strict معناها صارمة، ethical معناها أخلاقي أو أخلاقية. codes حاجة زي like قوانين. فدلوقتي العلم الحديث المودرن ساينس دلوقتي بيخضع ليه قوانين أخلاقية صارمة. يعني أخلاقية يعني أنت علشان تستخدم الساينس، علشان تستخدم العلم، لازم يكون الاوتكم أو النتيجة اللي أنت هتطلعها من استخدامك للعلم دي تكون ethical أخلاقية. ولكن في الماضي in the past thousands of experiments، آلاف التجارب were conducted معناها أجريت. in the past في الماضي thousands of experiments، آلاف التجارب were conducted أجريت without من غير regard to safety or ethics. زمان كانوا آلاف التجارب أو أي حد بيستخدم الساينس ما كانش فيه أي اهتمام او ان هم ياخدوا في بالهم موضوع الامان السيفتي او موضوع الاخلاق او الاخلاقيات اللي هم الاثكس. regard to يعني بالنسبة لي. يبقى in the past thousands of experiments were conducted أجريت without regard to يعني من غير النظر للسيفتي الأمان أو الإثكس الأخلاق. often with deadly consequences، فغالبا بيطلع consequences النتائج deadly معناها مميت، قاتل، مهلك. المهم ان دايما consequences النتائج بتطلع negative ليه؟ لان هم ولا بيراعوا اخلاقيات الاثكس ولا بيراعوا السيفتي الامان. طبعا ده in the past، ولكن دلوقتي في strict ethical codes، قوانين اخلاقية صارمة لاي حد هيستخدم الساينس. طيب احنا عايزين نعرف دلوقتي examples، امثلة من الاكسبيرمنتس او التجارب اللي اتعملت زمان من غير اي نظر او اي اهتمام بالسيفتي او الاثكس. The following are examples of unethical use of science. اللي احنا هنقوله دلوقتي هي امثلة للاستخدام الغير اخلاقي للعلم. اول مثال war captives معناها اسرى الحرب. captives معناها الأسرى اللي هم بيتاخدوا في الحرب. war معناها الحرب. twins دول التوأم، أي توأم اللي دكتور منجيل is an example of evil scientists. بمعنى في واحد اسمه دكتور منجيل أو دكتور منجيلا، هو example أو مثال of evil scientists، هو مثال للعلماء اللي هم كان الانتنشن بتاعتهم هو evil معناها هو قاسي، هو في شر، ما عندوش رحمة بالناس، يعني مش بيستخدم الساينس او العلم بطريقة اخلاقية. ازاي بيستخدم التوينز او اللي هم المتطابقين وبيعمل عليهم experiments، تجارب غير اخلاقية. he requested that طلب ان
any identical twins coming into a camp during the Holocaust should be sent to him, especially if they were children. دكتور منجيل طلب إن أي identical twins يعني أي توأم متطابق بيجي المعسكر. Holocaust معناها هي ليها في الانجليش معنى محرقة وليها إبادة كاملة. الإبادة الكاملة زي لما حد بيبقى في الحرب بيتاخدوا أسرى، بيبقى فيه بيتحطوا زي في معسكر أو حاجة للإبادة الكاملة. هو بقى بيطلب إن أي حد يجي المعسكر ده من أسرى الحرب، بالذات لو هم identical twins معناها توأم متطابقين، بالذات لو كانوا أطفال، إن هم يقولوا هو على طول. هو طبعا scientist أو عالم علشان عايز يجرب فيهم حاجات. طيب he requested that any identical twins coming into a camp during the Holocaust should be sent to him، إن هم يتبعتوا ليه especially if they were children، خاصة لو كانوا أطفال. إيش معنى إن هم يكونوا توأم متطابقين؟ he liked twins، هو بيحب التوأم because of their identical DNA. هو ليه عايز توأم؟ علشان يكون ال DNA بتاعهم هما الاتنين زي بعض أو متطابق. So he could conduct experiments on one twin while leaving the other as a control. فممكن ان هو يجري او يعمل التجارب على واحد من التوأم ويسيب التاني في ايده ان هو يتحكم في المطلوب. يعني هو لو عايز يعمل experiment عنده 2 نفس ال DNA، يعمل على واحد ويشوف التاني. He did this a lot and in one year between 1943 and 1944 قاعد يعمل ده كتير جدا لحد ما في سنة 1900 ما بين سنة 1943 و 1944 he managed to get 1500 sets of twins. كان لحد دلوقتي بقى عنده 1500 sets of twins. sets معناها السيت أو لما أجي أقول set of twins معناها توأم. يعني السيت of twins معناها إن أنا عندي 2 توأم. 1500 sets of twins يعني عنده 1500 2 توأم. Before the end of the year على آخر السنة only 200 twins survived. على آخر السنة هو في سنة واحدة في سنة 1900 من سنة 1943 ل 44 وصلوا 1500 توأم. 1500 يعني 1500 sets of توأم يعني اللي هم توأمين الاثنين توأم يبقوا كده set، يعني حوالي 300 طفل. منهم 200 واحد بس اللي نجا. survived معناها نجا. only 200 twins survived، في 200 توأم بس نجا. ليه بقى؟ لأن هو بيعمل ايه؟ many of his experiments العديد من تجاربه were very cruel، كانت قاسية جدا. sometimes he would inject chemicals into their eyes trying to change the color. قاعد بقى يستخدم الساينس او العلم بطريقة غير اخلاقية، معناها ان هو cruel جدا، قاسي جدا، مش بيراعي آدمية غيره. بمعنى ان هو بيجيب الاطفال ساعات يحقن كيماويات في عينيهم، ان هو بيعمل experiment او تجربة انه ازاي يغير لون العين. طبعا التجربة تفشل وهما الاتنين مثلا يتعموا او يجرى لهم حاجة. with others في بعض التوائم الاخرى he took out internal organs. في التوائم الاخرى بيفتح بطنهم وياخد internal organs اللي هي الاعضاء الداخلية، ياخد مثلا القلب، ياخد الكبد، ياخد whatever. في بعض التوائم الاخرى he cut limbs. اللمب اللي هي اللم نفسها البي بتاعها silent، بنقول عليها لم. اوكي، اللي هي كلمة limbs limbs دي اللي موجودة بنقول عليها limbs، والبي هي silent. كلمة لم معناها طرف معناها ان هو an arm or a leg. كلمة لم معناها طرف، يعني هو يا دراع يا رجل. فهو بيجيب بعض التوائم وبيقطع leg او يقطع ايد. and conducted sex exchanges. بيجيب بعض التوائم يعمل تجارب ان هو يغير في نظامهم البيولوجي اللي هو biological. okay. even after all this he was never brought to justice. بعد كل العمايل بتاعته ديت عمره ما تقدم للعدالة وعمره لا تقدم للمحكمة. بمعنى ان
من 1500 توأم منهم 200 واحد بس survived أو نجيوا. معنى كده ان كل الباقي ده مات، ورغم كده ما تقدمش للمحكمة ولا حد سأله انت بتعمل ايه. ده كده كان أول مثال للعلماء اللي هم كانوا بيستخدموا الساينس بطريقة unethical أو غير أخلاقية. تاني example عندنا الأورفنز. orphans معناها الأيتام. most people know about Pavlov's famous dog experiment. orphans معناها زي ما قلنا الأيتام. ناس كتير قوي عارفة عن تجربة بافلوف بتاعة الدوج أو الكلب. Pavlov wasn't only interested in dogs. بافلوف دوت scientist عالم، ولكن برضو كان unethical غير أخلاقي بالمرة. بيعمل unethical experiments تجارب غير أخلاقية على الهيومنز أو البني أدمين. بافلوف ما كانش بس مهتم بالكلاب، ولكن he also wanted to know how the human mind worked. كان عايز يعرف ازاي مخ الإنسان بيشتغل. so he brought some children from the local orphanage. He conducted the same salivation experiment on the orphans as he did on his dogs. طيب he also wanted to know how the human mind worked. قلنا كان عايز يعرف ازاي عقل الإنسان بيشتغل. so he brought some children. أحضر بعض الأطفال من دار الأيتام. orphanage معناها دار الأيتام، و orphans اللي هم الأيتام. he conducted يعني أجرى، عمل نفس salivation experiment on the orphans as he did on his dogs. عمل نفس التجربة. salivation معناها اللعاب بتاع الماوث أو الفم. عمل نفس التجربة اللي كان عايز يعملها على الكلاب أو اللي عملها على الكلاب عملها على الأيتام. the only difference was that الفرق الوحيد ما بين الكلاب والأطفال إن الأطفال orphans weren't as willing as dogs to receive food from strangers. الفرق الوحيد إن الأيتام كانوا مش عايزين. willing معناها يريد أو عايز. الأطفال أو الأيتام ما كانوش عايزين وما عندهمش أي إرادة أو عوزان إن هم receive يستقبلوا أو ياخدوا أكل من غرباء. strangers معناها غرباء، حد غريب. الكلاب هو بيفتح بقهم يديهم حاجة بياخدوها عادي، ولكن الأطفال ما كانوش عايزين. فيعمل إيه بافلوف؟ so he strapped them down to a chair. strapped معناها tie، ربطهم في الكرسي. tapped their mouth open يعني ربط بقهم بشريط ان هو يكون دايما مفتوح. inserted a device to measure their saliva. حط جهاز في بقهم ان هو يقيس السلايفا او اللعاب بتاعهم. and fed them أكلهم. fed هي past simple او الماضي من feed، أكلهم both sweets and bad tasting things by force. أكلهم sweets حلويات and bad tasting things يعني أشياء أو أكل أو أشياء طعمها وحش جدا. by force يعني بالقوة، بالإجبار، بحاجة هم مش عايزينها ولكن هو أجبرهم عليها. يبقى احنا قلنا strapped معناها tie، ربطهم. taped معناها ان هو فتح بقهم بشريط ثبته ان هو يحط في بقهم الديفايس عشان يقيس السلايفا اللعاب ويأكلهم طبعا بالقوة. فطبعا كل اللي هو بيعمله ده unethical غير أخلاقي، وهو المفروض scientist، المفروض ان هو يستخدم الساينس بطريقة ethical او اخلاقية. in 1939 في سنة 1939 Wendell Johnson also made experiments on orphans. ويندل جونسون ده عالم تاني برضو عمل التجارب بتاعته على الأورفنز أو الأيتام. he took 22 orphans، خد 22 من الأيتام. he gave positive، هم قسمهم نصين. قال خد النص الأولاني he gave positive speech to half of the orphans and he told the other half that their speech skills were very bad and that they were stutterers which wasn't true. يعني ايه؟ هو جاب 22 من الأيتام قسمهم نصين. في نص قال لهم كلام كويس عن السكيلز، السبيتش سكيلز بتاعتهم اللي هي مهارات الكلام بتاعهم. وجه اللي هي he gave positive speech معناها ادى كلام او like
جرعة طاقة إيجابية ليهم، إن هما ال speech skills مهارات الكلام عندهم كويسة جدا. وجه للنص التاني قال لهم انتوا مهارات الكلام عندكم سيئة جدا very bad، وان انتوا stutterers معناها بيتهتهوا اللي هو مثلا ايه هكذا، مثلا و هكذا، ده اسمه بيتهته بمعنى ان هو لما يجي يقول الكلمة بينطق أول ساوند أو أول حرف في الكلمة كذا مرة ورا بعض لحد ما ينطق باقي الكلمة أو باقي الجملة. فده طبعا هم ما كانوش بيتهتهوا وما كانش عندهم أي مشكلة، ولكن بعد ما قال لهم الكلام السيء ده many children in the negative speech group معظم الأطفال في الجروب اللي قال لهم الكلام السلبي ده عنهم became withdrawn انسحبوا. They refused to speak at all رفضوا تماما ان هم يتكلموا. And by the end of the study they refused to speak at all by the end of the study في آخر الدراسة خالص رفضوا تماما ان هم يتكلموا. And some of them بعض منهم got a stutter that didn't exist before بعض منهم جات له تحتها ما كانتش اصلا عنده من قبل كده. بمجرد ان هو جه يكلمهم وحش عن نفسهم وقال لهم انتوا مش كويسين خالص وانتوا بتتهتهوا في الكلام، بعض منهم ابتدى فعلا يتهته في الكلام مع ان هو ما كانش عنده التهته دي قبل ما العالم يجي ويقول له الكلام ده. فطبعا العالم ده او الساينتست ده كان unethical واستخدم العلم او الساينس بطريقة غير اخلاقية، طبعا جابت نتائج سيئة مع الاطفال. Radiation experiments تجارب الاشعاع. During the Cold War اثناء الحرب الباردة the US الولايات المتحدة conducted thousands of experiments on individuals to study the effects of radiation poisoning on the human body. الولايات المتحدة قلنا conducted معناها يجري، عملت تجارب conduct an experiment يعني يعمل تجربة أو يجري تجربة. يبقى الولايات المتحدة conducted thousands of experiments عملت آلاف التجارب on individuals على الأفراد to study the effects علشان تدرس تأثير الإشعاع radiation poisoning اللي هو سمية الإشعاع on the human body على جسم الإنسان. These experiments included exposing soldiers to atomic detonations. التجارب دي شملت تعريض الجنود للتفجير الذري، بيجيبوا الجنود ويعرضوهم للتفجير الذري ويجيبوا mentally ill people اللي هم الناس اللي عندهم مرض في عقلهم ويدوهم أكل مشبع بالراديشن أو مشبع بالإشعاع. يبقى these experiments including exposing soldiers to atomic detonation feeding radiated foods to mentally ill people. طيب قلنا atomic detonations معناها تفجير ذري، من اللي بيتعرض له السولجرز الجنود. طيب feeding radiated foods يعني الأكل اللي هو تعرض للإشعاع في مشبع بالإشعاع بيأكلوا للمنتالي ill people اللي هم الناس اللي بيعانوا من أمراض عقلية. mentally ليها علاقة related بكلمة mind. And even the repeated insertion of radium rods into people's nostrils. يعني ايه nostrils؟ يعني فتحات الأنف. The two openings of the nose. بيجيبوا people الناس عادي ويحطوا radium rods في فتحات الأنف بتاعهم. طبعا ده كل اللي بيحصل دوت غلط جدا جدا جدا، لأن الراديشن الإشعاع غلط جدا على الهيومن بودي جسم الإنسان، وده معروف ومتعارف عليه وأبحاث وهم عارفين إنه غلط. طيب هم عايزين يعملوا further studies، عايزين يعملوا أبحاث أكتر على التأثير السمي أو الوحش جدا للإشعاع على جسم الإنسان. فيعملوا إيه؟ يجيبوا ناس بالفعل يدمروهم ويعرضوهم للخطر ويتعاملوا معاهم بطريقة غير آدمية علشان يعملوا الأبحاث بتاعهم. فطبعا كل الاكسبيرمنتس ديت سواء الراديشن اكسبيرمنتس أو الاكسبيرمنتس اللي اتعملت على الأورفنز الأيتام أو اللي اتعملت على الوور كابتيفز اللي هي أسرى الحرب، كل دولت unethical يعني غير أخلاقية. علشان كده reading passage على بعضها العنوان بتاع الباسج اسمه non-ethical uses of science، الاستخدامات الغير أخلاقية للعلم.
دلوقتي today في الأيام دي والجيل ده والعصر ده it's illegal غير قانوني to use orphans إن احنا نستخدم الأيتام for scientific experiments. دلوقتي غير قانوني بالمرة وما ينفعش خالص إن احنا نستخدم الأيتام للتجارب العلمية or experiment on people who don't know they are being experimented on. ما ينفعش نجيب أي حد ونجرب عليه. بتكلم بالنسبة للعلماء الساينتست، العلماء غير قانوني ان هم يجيبوا ناس يجربوا عليهم تجارب علمية وما يكونش الناس دي عارفة ان هم بيتجرب عليهم وراضيين. لان دلوقتي بقى فيه there are many ethics and guidelines. دلوقتي بقى فيه ارشادات كتير قوي، بقى فيه اخلاقيات كتير قوي لازم الساينتستس او العلماء يلتزموا بيها. We have learned a lot from the past. اتعلمنا كتير قوي من الماضي بالتجارب unethical اللي كانوا العلماء بيعملوها. but we can undo the bad deeds. مش هنقدر undo معناها نرجع تاني، مش هنقدر نرجع تاني ال deeds معناها behaviors أو actions. مش هنعرف تاني نرجع التصرفات الخاطئة اللي اتعملت قبل كده that have already been done. يعني اللي حصل قبل كده خلاص حصل وكان غلط وناس كتير ماتوا واتصابوا واتعامل معاهم بطريقة غير آدمية. كل الكلام ده مش هنعرف نرجعه أو نصلحه. خلاص اللي حصل حصل. دلوقتي بقى خلاص مفيش الكلام ده خالص. في ethics يعني في أخلاقيات، وفي أي حد في كساينتست كعالم إن هو يستخدم الساينس العلم لازم يستخدمه بطريقة ethical. Instead, we should respect all those who have suffered in the name of science and vow to never repeat those mistakes again. ولكن بدلا من ان احنا ممكن نحاول نرجع ان هو بيقول الاخطاء اللي حصلت من العلماء اللي فاتوا اللي كانوا بيستخدموا الساينس بطريقة unethical، مش هنعرف دلوقتي نصلح اخطائهم. ولكن بدلا من كده we should respect ان احنا نحترم كل الناس اللي عانوا في سبيل العلم and vow يعني تعهدوا to never repeat those mistakes again. دلوقتي العلماء كلهم بيتعهدوا ان هم عمرهم ما يكرروا اخطاء الماضي دي تاني، بمعنى ان ممنوع تماما وهم لازم يتعهدوا بكده ان هم ما يجيبوش ايتام، ما يجيبوش اطفال، ما يجيبوش اي حد ان هم يعملوا عليه تجارب علمية الا بموافقته. طيب بالنسبة لمعاني الكلمات السينونيم ماتش، عندنا اول كلمة inherently قلنا الطبيعي بتاعها اللي هي كانت اول sentence في الباسج خالص. inherently معناها الطبيعي بتاعها اللي هي by nature يعني بالطبيعة. لما قال science is not inherently good or evil يعني العلم مش بالطبيعة بتاعته حاجة حلوة او وحش، ولكن بيعتمد على ازاي الناس بتستخدمه. يبقى اول كلمة inherently معناها by nature. تاني كلمة extract معناها severe أو hard. لما قلت extract rules أو extract ethical codes معناها إن قوانين شديدة جدا، قوانين صارمة. يبقى أول كلمة inherently معناها by nature. تاني كلمة extract معناها severe أو hard. تالت كلمة captive اللي هما الأسرى. فالناحية الأسرة اللي هي captives الجمع ديت captive معناها المفرد بتاعها a prisoner of war اللي هي أسير الحرب. captive أسير. كلمة identical معناها exactly alike معناها متطابق، يعني هما الاتنين زي بعض. في لما تذكر كلمة identical twins يعني توأم متطابقين. identical معناها exactly alike. كلمة orphan معناها يتيم، فمعناها الناحية التانية a child without parents اليتيم اللي هو الطفل اللي ملوش أب وأم. a child without parents. strap معناها tie يعني يربط. لما الأطفال كانوا رافضين إن هم يتجاوبوا مع العالم فراح العالم ربطهم في الكرسي، وكانت مذكورة في الباسج على انها strapped الماضي بتاعها. يبقى strap معناها tie اللي هو يربط. stutter معناها difficulty in speaking يعني صعوبة في الكلام. لما العالم
اخبارهم ان هم ما عندهمش speech skills او speaking skills اللي هي مهارات الكلام، ان مهارات الكلام عندهم مش كويسة، فهم اصبحوا بيتكلموا بصعوبة واصبحوا بيتهتهوا واصبحوا عندهم فعلا مشكلة في الكلام مع ان ما كانش عندهم الاول. طيب يعني ايه withdrawn؟ يعني انسحبوا ان هم بقوا unsociable، ما بقوش اجتماعيين وبقوا قاعدين لوحدهم، لان هو اداهم يعني كلمهم عن نفسهم بطريقة نيجاتيف او سلبية، فابتدوا يعتقدوا ان هم فعلا مش كويسين. withdrawn معناها الناحية التانية unsociable يعني مش اجتماعيين، و staying alone ان هم بيقعدوا لوحدهم. detonation معناها تفجير اللي هي explosion، لما قلنا atomic detonation اللي هي تفجير ذري، detonation معناها الناحية التانية explosion أو تفجير. vow يعني يتعهد يعني بيوعد حد. vow معناها الناحية التانية promise.